الشمس نعمة كبيرة ربنا سبحانه وتعالى أنعم علينا بيها، وكلنا أول ما بتشرق نورها بيملى السماء وبنطلع نروح ناخد شنطتنا ونطلع على المدرسة، والنجار والحداد وكل حد بيشتغل بياخد شغلانته وبيطلع مع إشراقة الشمس. طبعا مع إشراقة الشمس النهاردة هنروح وهنشوف البحر وهو بيروح يركب المركب بتاعه وبياخد شبكة الصيد بتاعته. عرفت هو مين؟ ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، جواها سحاب جواها سحاب أبيض خلاب أبيض خلاب بستناها الفجرية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، بعد ما توضى وصلى رزقه الرزق على الله، بعد ما توضى وصلى رزقه الرزق على الله، على بس الساداري مخطط حاطط على راسه طاقية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، عالشط طريق مروري وشوينا هناك البوري، عالشط طريق مروري وشوينا هناك البوري، وأكلنا هناك جمبري بسلام على لحم الطري، وعملنا صيادية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، والموجة أنا شايفاها والتانية جاية وراها، الموجة أنا شايفاها والتانية جاية وراها، على موجة مش مظبوطة نشفها أوام بالفوطة، واسمع صوت الإذاعية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، ويا شابك يا شابك بيحبك السمك مك جوه البحر الغاوي او حتى في المحيط، برمي انا بايديا، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، على برنامج الإذاعي هتشوفوا صورته سماعي، قول شو ده كان بيقولها قبطان من البحرية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، ودي شمسينا الذهبية عايمة على وش المية، شمسينا الذهبية عايمة على وش المية. أنشودة جميلة من ضمن أناشيد كتير سمعناها واستمتعنا بيها، ويا سلام على سفروت وعنتور وهم لابسين ملابس الصيادين ومعهم الجمبري والسمك البوري وكمان صينية السمك الصيادية.